ما يطلع السيد السيستاني ويشوف حالنا، ما يطلع السيد السيستاني ويشوف حالنا. احنا مو نخلد السيد السيستاني من انطى جهاد، مو جهادنا، مو ولدنا راحت، مو شبابنا راحت، مو زلمنا راحت. لا لا، وين السيستاني؟ وينه؟ وينه؟ فلشونا وينه؟ وين المحافظة؟ ولك انت مسافر للصين ولا كذابك حواك هاي العالم كله. تقبل ضميركم، انت تقبل قاعد متجاوز يجي متجاوز مالتك؟ تقبل؟ قاعدين بالشموس، لا عندنا فلوس نأجر، لا عندنا قطعة، واحنا مبهذلين. هذا العراقي، هذا العراقي، هذا عمي ما صاير، ما صايرة ترى ولا دايرة، ما صايرة ولا دايرة بالعراق كله، ما صايرة، كلها حكمت بالعراق، ما حد فلش. لو نقعد بتجاوز، لو عندنا بيوت، لو عندنا تجاوز، لو عندنا فد شيء نقعد بتجاوز، لو زناقين نقعد بتجاوز، ما نقعد عمي. بس الفقير داس بالرجلين. الله اكبر.